عليكم أعزائي التلاميذ. إذا في هذه الحصة غادي نديرو واحد التمرين ديال السيركوي ار سي. إذا هاد بحال هاد التمارين تيكون تحطو في الوطنيات اللي تعطاكم لو سيركوي و بيان لو ديبول ار سي. إذا هما تمارين تيكونوا ساهلين بساط، ما تيكونوش معقدين، يكفي أنكم تطبقوا هذاك الشيء اللي قرينا في الدرس. إذا التمرين اش تيقول؟ On se propose d'étudier le fonctionnement d'un flash d'appareil. يعني داك الفلاش ديال لاباغاي ولا ديال التليفون اللي كنشوفوه، اذا هو اللي غنقراو في هذا التمرين هذا. d'appareil photographique jetable pour obtenir un éclair de puissance lumineuse suffisante, on utilise un tube flash qui nécessite pour son amorçage une forte tension 250 فولت. اذا باش حنا نشوفوا هذاك الفلاش بهذيك بداك الجهد ديال الضوء في واحد المده زمنيه اللي هي قصيره بزاف، يعني ميلي سكوند، اذا خاصنا واحد الفولتاج، واحد لا طونسيون اللي هي كبيره، تكون على الاقل 250 فولت. صافي. pour émettre un éclair très bref, pour stocker l'énergie nécessaire au fonctionnement du tube flash, on utilise un condensateur de capacité C. Ce condensateur est chargé à l'aide d'un circuit électronique alimenté par une pile. On schématise le fonctionnement de ce dispositif sur le schéma ci-dessous. إذا هذاك لو شيما اللي كتشوفو هو الشيما ديال الفلاش. صافي، لو سيركوي إلكتريك ديال الفلاش باش يشد. L'alimentation est assurée par une pile de tension continue U1 تساوي 1.5 فولت. إذا هاد لاباغاي تنديرو فيها ديك الحجرة اللي كنشريو من الحانوت ديال واحد اللي فيها 1.5 فولت. Un circuit électronique permettant d'élever la tension U1 à une tension continue U2 تساوي 300 فولت. اذا هذيك لا طونسيون اللي كتجينا من ديك لابيل من ديك الحجره كنكبروها تنوصلوها حتى 300 فولت عن طريق واحد لو سيركوي الكترونيك اللي هو الترانسفورماتور. صافي. اذا داك لو ترانسفورماتور تيمكن انه يطلع هذيك لا طونسيون من 1 ونص حتى 300. اييه، قالك ان كوندونساتور اوميك دو ريزيستانس ار تساوي 1 كيلو اوم permettant la charge du condensateur de capacité 750 microfarad en plaçant l'interrupteur K juge en position 1 et en fermant l'interrupteur K1. إذا فاش كنديرو هذاك الانتربتور في الجهة ديال 1 اش كيعطينا؟ كيعطينا لا شارج ديال الكوندونساتور. مفهوم؟ حتى كيتشارج هذاك الكوندونساتور تتولي فيه اش من لا طونسيون غتولي عنده او ديالو غتساوي او جوج 300 فولت. ملي كيتشارجا اش كنديرو؟ كندوزوه للطرف رقم جوج باش يديشارجا في هذاك الفلاش. اذا كيديشارجا بواحد السرعه كبيره 300 فولت، كديشارجا بواحد السرعه اللي هي كبيره وتعطينا هذاك الفلاش لو تيوب فلاش. اذا لو تيوب فلاش كي ديكلونشي اون باسكولون لانتربتور كا جوج اون بوزيسيون جوج. واش فهمتوا؟ اذا في الاول تيكون عندنا اي واحد تساوي 1 فولت، تيمشي للترانسفورماتور كيطلع حتى 300 فولت. هذيك 300 فولت كتشارجا بها الكوندونساتور عبر واحد السيركوي ار سي. ملي كيتشارجا كنباسكوليو لانتربتور الجوج باش يديشارجا في هذاك لو تيوب فلاش. charge du condensateur. On charge le condensateur en fermant l'interrupteur K1. On donne l'expression de la constante de temps tau RC vérifiée par analyse dimensionnelle l'homogénéité de cette formule. إذا غنديرو exercice. إذا هاد ليموجينيتي ديال ليكسبريسيون راه كنا خدمناها في الدرس. إذا غنديرو قلنا طو. إذا لاناليز ديمونسيونيل ديما كنديروه بين جوج طو تساوي اش تساوي ار في سي. شكون هي ار؟ يو لا طونسيون اون بورن ديال لا ريزيستانس يو تساوي ار اي. إذا ار تساوي يو على اي. يو إذا لا ديمونسيون ديال اي ديال لا طونسيون على لا ديمونسيون ديال اي فوا اش. يو تساوي كي على سي. إذا سي تساوي كي على اي، هي كي على اي. كي اش تساوي؟ عندنا اي تساوي دي دو كي سور دي دو تي. إذا لا ديمونسيون ديال كي تتساوي لا ديمونسيون ديال اي فوا لا ديمونسيون ديال لو طون. إذا 1 على اي فوا اش. كي هي اش
هي اي في تي، لا ديمونسيون ديال لو طون. اي مع اي مشات تعطيكم هي لا ديمونسيون ديال لو طون. اذا ها حنا تاكدنا، قال لك فيريفي، ها حنا فيريفيناه. كالكولي نيميريكمون طون. اذا واحد جوج طون تساوي ار سي تساوي اش. ار شحال عاطينا؟ 1 كيلو اوم، هي 10 أس 3، 1 في 10 أس 3 اوم، فوا سي. سي خاصنا نحولوها للفراد، هي 150 في 10 أس ناقص 6 تساوي، نشوف شحال. هي 0.15 سكوند. إذا هادشي اللي كاين في الطون. 1 3 قال calculer l'énergie emmagasinée E par le condensateur de capacité C une fois la charge terminée à la tension U juge. يعني UC ديال الكوندنساتور شحال غتساوي؟ غتساوي U جوج، يعني ملي غادي تشارجا صافي. اذا شكون هي لينيرجي اماغازيني فيه؟ هي E تساوي اش 1 دومي سي UC او كاري، ياك؟ هي اش هي 0.5. شحال هي السي؟ هي 150 10 أس ناقص 6. UC هي اي جوج، اي جوج UC ولا اي جوج هي 300 او كاري تساوي شحال؟ اذا هذه هي لينيرجي الماغازيني هذاك الكوندنساتور في لا شارج ملي تيتشارجا. هي 6.75 جول، 6.75 جول. إذا نمشيو لواحد 4. اش قلنا؟ واحد 4 قال لك en calculant l'énergie E' qu'aurait stocké le condensateur si elle avait été chargée directement à l'aide de la pile. يعني اللي نفترض كون ما درناش حنا داك الترانسفورماتور باش نرفعوا هذيك لا طونسيون من 1 ونص حتى 300، كون جبنا غير ديك لا طونسيون ديال الحجره، شحال غادي تعطينا في الانرجي الماغازين؟ فهمتوا؟ اذا شحال غتعطينا؟ غتعطينا هي او بريم تساوي 1 دومي سي اي واحد او كاري صافي. يعني يو سي شحال غادي تساوي في هذه الحاله؟ هي اي واحد، هي 0.5 و 150 10 أس ناقص 6 فاش في 1 ونص او كاري. هي او بريم شحال غتعطينا؟ غتعطينا شي انرجي اللي هي صغيره بزاف. اذا ما تمكناش باش نديرو هذاك الفلاش 0.5 في 150 في 10 أس ناقص 6 1 ونص او كاري، هي 1.69 10 أس ناقص 4 جول. إذا كتلاحظوا بأن أو بريم صغيرة بزاف على أو صافي. إذا الإنرجي كون استعملنا حنا أو يو ان ديريكتومون غتعطينا واحد الإنرجي اللي هي صغيرة بزاف ما كتمكنش باش نديرو هذاك الفلاش. Justifie l'intérêt de charger le condensateur avec une haute tension de 300 volts. On a l'énergie E' très inférieure à E. Ou bien très E' est très inférieur à E. Donc, c'est pour cela, on utilise une haute tension. حيت كل ما درتي لا طونسيون صغيره كتعطيك لينيرجي ماغازيني في هذاك الكوندنساتور صغيره. الا كانت لينيرجي صغيره ما غاديش نحصلوا على هذاك الفلاش، يعني داكشي اللي بغينا ما غاديش يكون. اذا غادي نكملوا.
اذا 1 4 دابا غادي نمشيو لجوج ديشارج. اذا دابا شكون هو الديشارج؟ كنحيدو هذاك الانتريبتور من واحد وكنديروه في جوج. اون بلاصون الانتريبتور inverseur K juge sur la position juge, on provoque le flash grâce à l'énergie. يعني ملي كيجينا هذاك الفلاش ديك الانرجي اماغازيني ou bien stocké dans le condensateur اللي هي هاد الانرجي هادي 6.75 جول. On enregistre la tension U au borne du condensateur C. إذا فاش كيديشارج هذاك الكوندونساتور شكون هي U0 في تي 0 فاش يلاه حطيناها في جوج تتكون هي 300 هي ديال U جوج وديك 300 غادي كتنقص يعني داك الكوندونساتور غادي كيديشارجا بواحد السرعه اللي هي كبيره حيت الفلاش كيوقع بسرعه كبيره بواحد الطون اللي هو قليل بزاف. اذا قال لنا جوج واحد كومباريزون entre temps de charge et temps de décharge. جوج واحد واحد déterminer graphiquement la constante de temps T' correspondant à la décharge en précisant la méthode employée. إذا graphiquement يا إما غادي نديرو لا ميثود ديال لي طونجونت غنشدو لا طونجونت هنا مع لا طونجونت هادي ياك لا طونجونت غادي تجينا تقريبا 0.001 شي حاجة أولا غادي نديروها اناليتيكمون اللي هي بلي بريسي يعني في لا ديشارج شحال كتساوي يو في طو شحال 0.37. إذا هادشي قريناه في الدرس يو دو طو تساوي 0.37 او. علاش؟ لأن يو دو تي اش كتساوي او اكسبونسيال موان تي سور طو ياك. فاش تكون طو هنا فاش غنعوضو تي بطو غنعوضوها هنا غتكون هي او اكسبونسيال موان زان. شكون هي اكسبونسيال موان زان؟ موان زان شحال غتعطيكم؟ غتعطيكم 0.37 في او صافي. يعني هادشي اللي اذا حنا غادي نمشيو ل 0.37 شحال هي او اولا او جوج. حنا غادي نمشيو ايطاب باغ ايطاب جوج 1 1 او جوج اللي هي 0.37 فاش او جوج شحال هي 300 اللي هي شحال نحسبو 0.37 في 300 هي 111 فولت 111 فولت. اذا غادي نجي انا حتى لهاد 111 فولت. اذا غادي نجي ل 110 ديك الشرطه الاولى اللي تابعه 100 هي 110 يعني تقريبا 111 فوق هاد واحد شويه هي كيجينا في هاد النقطه هادي. الا درنا الاسقاط على هاد النقطه الاسقاط العمودي غادي تجينا في النص بين 0.001 و 0.002. اذا هي صفر هي النص ديالهم هي 0. اذا يوتو كوريسبون لاش ا تي تساوي تو تساوي 0.015 سكوند. اذا طو هي اش ديريكت ا تو تساوي 0.015 سكوند هذيك هي طو. طو بريم عفوا في هذه الحاله هذه حيت طو هي الطو الاولى هذه ديال الديشارج طو بريم هي ديال الديشارج مزيان. إذا on a utilisé la méthode analytique en utilisant اللي دار لا ميثود غرافيك كيديرها ماشي مشكل ولكن ما تنصحكمش بها الا ما عطاوكمش هما لا طونجونت حيت الا ما عطاكش لا طونجونت تقدر تغلط. on utilisant الا عطاك لا طونجونت راه تكون باينه فهمتي تتبع لا طونجونت اولا غير تكملها بالمسطره وغادي تجيك في النقطه ديريكت بلا ما ديرها بالحساب. on utilise la méthode H la méthode analytique صافي جوج واحد جوج. قال لي comparer les constantes de charge taux et de décharge taux prime. Ce constat est-il en accord avec les conditions de fonctionnement du tube flash. إذا اش كنلاحظوا أولا طو شحال كتساوي هي صفر طو هي 0.15 هذه في لا شارج في لا ديشارج تتشوفوا بأنها صغيرة بزاف. علاش؟ حيت الفلاش راه كتشوفوه المدة الزمنية تقريبا ميلي سكوند فاش كيوقع هذاك الفلاش في الميلي سكوند. إذا هذه إلا حولنا الميلي هذه 0.0015
سكوند هي تقريبا 1.5 ميلي سكوند. اذا هذا الريزلت اللي حصلنا عليه يعني تيتفق مع اش لو فونكسيونمون ديال لو تيوب فلاش صافي. اذا طو غنقولو طو بريم اصغر بكثير من طو à l'échelle de millisecondes. Donc ce résultat est en accord avec les conditions de fonctionnement du tube flash. إذا اش قلنا طو بريم لا ديشارج صغيرة بزاف على طو صافي، صغيرة بزاف. قلنا على شيل ديال دو ميلي سكوند. اذا التيوب الفلاش كيوقع في الميلي سكوند بطبيعه الحال. اذا هادشي اش دونك سو ريزولتا اون اكور افيك لي كونديسيون دو فونكسيونمون دو تيوب فلاش. اذا دابا غادي نمشيو لجوج. On assimilera après son amorçage le tube flash à un conducteur ohmique de résistance R صغيرة. À partir du schéma électrique ci-contre, montrer que l'équation différentielle de la décharge du condensateur à travers un conducteur ohmique de résistance R est de la forme. يعني داك لو تيوب فلاش هذاك الفلاش كنعبروا عليه بحال واحد لا ريزيستونس اللي هي صغيرة، حيت تيكون فيه واحد الغاز ياك اللي لا ريزيستونس ديالو صغيرة. المهم ابارتيغ اذا خاصنا حنا هاد لو سيركوي ديال الديشارج نلقاو ليه بشكل واضح اش نلقاو شي يقولوا لي هادي ليكواسيون ديفيرونسيال صافي. نلقاو ليكواسيون ديفيرونسيال ديال هاد السيركوي ديال الديشارج ار سي صافي. حنا غنخدموا عادي. اذا خاصنا نتاكدوا بان لا فورم ديالو هو على هاد الشكل، هاد دي على دي تي زائد واحد على ار سي ار صغيره اي. إذا حنا اش غنقولو U. إذا اون ابليكون لا لوا دي مايل او بيان لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. اش كنحصلو على U ديما يبقى تكتبوها نتوما زائد ار اي تساوي صفر. حنا قالك هذيك ليكواسيون ديفيرونسيال تكون باش تكون اون فونكسيون ديال يو سي اللي هي U او بون ديال الكوندونساتور هي يو سي. وشكون هي اي؟ قلنا هي دي دو كي سور دي دو تي. كيو هي سي يو سي. اذا سي كتخرج هي سي دي يو سي على دي تي. هي كنعوضها يو بلس ار سي دي يو سي على دي تي تساوي زيرو. انا غادي نقسم على ار سي في جميع الاطراف صفر على ار سي صفر. يو على ار سي اش غادي تبقى؟ غتبقى لي هي دي يو سي على دي تي بلس واحد على ار سي في يو تساوي صفر. اذا حنا تحصلنا على حنا فيريفينا ليكواسيون ديفيرونسيال ديال هاد السيركوي ديال الديشارج. جوج ثلاثة قالك جوج ثلاثة فيريفي كو لا سوليسيون اي دو لا فورم. لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال ها هي لا فورم ديالها. اذا قلنا اون كونستانت اللي هي او او بيان ا زيرو اكسبونسيال موان تي سور طو بريم. في هاد الحالة هادي طو هي طو بريم حيت ديال الديشارج. شكون هي او زيرو؟ او زيرو هي هاد او في تي زيرو هي هاد 300 هادي قبل ما يتشارجا فاش يلاه باسكولينا هذاك الانتيربتور جوج صافي. ساهل نفس داكشي اللي درنا في الدرس. اذا حنا ديما هادشي ديما كيتحط في الامتحان تيقول لك فيريفي هذه هي لا سوليسيون، ما تيقولش لك لقاها، تيقول لك غير فيريفي. انت كتشد هاد ليكواسيون ديفيرونسيال كتشد هاد لا سوليسيون كتعوضها هنا خاصها تعطيك مثلا زيرو. كانت هنا شي او خاصك تعوضها هنا وتعطيك او. فهمتوا كيفاش؟ هذيك هي فيريفي. اذا حنا غادي نحسبوا اولا دي او على دي تي. إذا عندنا U تساوي U زيرو اللي هي U جوج اللي هي 300 فولت إكسبونسيال موان تي سور طو بريم.
اذا شكون هي دي دو اي سور دي دو تي؟ هي اش؟ هي موان اي زيرو على طو اكسبونسيون موان تي سور طو بريم على طو بريم، عفوا ياك. عوضوا هاك، كنجيو كنعوضو داكشي عادي، ما غاديش نتلفو فيه. اذا غادي نعوض، هي اي زيرو على طو بريم او موان تي سور طو بريم بلس ان سور ار سي. شكون هي اي؟ هي اي زيرو فوا اي زيرو اكسبونسيون موان تي سور طو بريم. خاص هادشي عطينا زيرو تساوي اش يساوي هادشي، اولا تساوي كديروها قدام هاديك الساعه، نتوما غادي حتى تلقاو زيرو. نعملو اكسبونسيون موان تي سور طو بريم. اذا هي اش؟ هي نعملو ب اي زيرو اكسبونسيون موان تي سور طو بريم، هي ان سور طو بريم بلس دي دو اي، هادي راه موان، هي موان ان سور طو بريم بلس واحد على ار سي عامل لاش لي اي زيرو اكسبونسيون موان تي سور طو بريم تساوي شكون هي طو بريم؟ هي ان سور ار سي، هي هادي موان زان على ار سي زائد واحد على ار سي، هي صفر. اي زيرو اكسبونسيون موان تي سور طو بريم تساوي اش؟ ناقص واحد على ار سي زائد واحد على ار سي، هي اش؟ إلا عملنا إلا وحدنا المقام، هي ناقص واحد زائد واحد على ار سي، هي صفر. إذا هي صفر صافي. دونك U تساوي زيرو exponentielle moins t sur ton prime est la solution de l'équation différentielle. Juge 4. Que représente la tension I0 pour le fonctionnement du tube flash? Et هي شكون هي I0؟ هي la tension في t égale 0 اللي هي I juge صافي. I0 et U في t égale 0 ياك، اللي تتساوي شحال؟ 300 فولت. حنا ما غاديش نكتبو كاع، هي U جوج صافي، هي اي جوج. فاش يلاه تشارج داك الكوندونسات. اذا جوج 5 قالك déterminer U0. Cette valeur est-elle en accord avec la production de l'éclair? إذا U0 هي من الشكل شحال هي؟ U0 تساوي U في T تساوي صفر تساوي 300 فولت ياك. 300 فولت كي دايره مع 250. قلنا باش يخدم الفلاش خاص واحد لا طونسيون او موان تكون 250 فولت. 300 فولت كبر من اش؟ من 250 فولت ياك. Donc c'est une valeur en accord avec la production de l'éclair. علاش؟ حيت قالنا في الاول ديال التمرين قال لك هنا شوفوا هذا السطر الاخر ديال السطر الثاني والبدايه ديال السطر الثالث. On utilise un tube flash qui nécessite pour son amorçage une forte tension au moins بين قوسين au moins 250 فولت pour émettre un éclair très bref. اذا 300 كي دايره 300 راه كبر من 250 فولت. اذا غادي تمكننا باش ننتجو هذاك الكلير بريف اللي هو داك الفلاش. اذا كما تشوفوا هذا التمرين اللي هو سهل بحال هكا تحت في التمارين ديال الباك الا تعطاكم ار سي راه بحال على هذا الشكل، يعني شي تعطيكم شي حاجه من الحياه اليوميه، شي مشكله من الحياه اليوميه كنطبقوا فيها المعارف اللي قرينا فقط واحد التطبيق اللي هو سامبل وكنلقاو النتائج. اذا نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الشيء اللي درنا هذه الحصه هذه، والحصه المقبله غادي نخدموا لو سيركوي ار ال. شكرا على حسن انتباهكم.